السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال ترحب بالجميع. Toujours نذكرو ب l'adresse تاعنا، رانا في مصغاليم في سلامون، حدا la pharmacie بريكي، حدا la poste جديدة. Deuxième magasin تاعنا en plein centre-ville في زخات حدا سنوسي مول. Troisième magasin تاعنا تاع العباءة toujours في سلام، حدا la pharmacie بريكي، حدا المحل تاعنا الاول. مرحبا بالجميع. Toujours la promotion تاع الملاية راهي متواصلة، كاين des prix 6800، 7500 et 8500. مرحبا بالجميع. Toujours انا نحط لكم جديد بسومة تاع promotion، اللهم بارك. طلعونا live خواتاتنا باش نقول لكم الموديل جديد اللي دخلوا. مرحبا بالجميع، بسم الله ما شاء الله. يومين جديد، يومين قلاش. طلعونا live خواتاتنا، les commentaires شابين. Toujours les pantoufles متوفرين، اللهم بارك. ريش بالبلاستيك، les pantoufles هكا، اللهم بارك. طلعونا على خواتاتنا، les commentaires حلوين من خواتاتنا باش كاع نفهمو جديد. مادام بارطاجو، مادام نحنا نقلشو. مرحبا بالجميع، يومين جديد، يومين قلش. هذا القلاش اللي داير شفتولي بالبرود فيها الكرتونة تاعها الاول في الباء. فيها bleu، ركزوا لي على هذا ال couleur. الله يبارك. طلعونا الله خواتاتنا، partage le maximum، les commentaires، les j'aime. يلا شنو يقولوا لكم؟ راهم الله يبارك. زيدوا زيدوا طلع، مازالوا كاينين جليلي تاع 170. اختي رواحي مرحبا بك. يديروا واحد باش حنا ثاني نوروا لهم ونقلشوهم. الحمد لله بفضل الله كل يوم رانا نحط لكم des motifs روعه. يهضر على les couleurs كي طايحين على بعضهم بعض. الله يبارك. الموف بالباك بدون الحديثة مازال جدو لباسه، جدو لباسه اللي عندها problème تاع les tailles. يهضر هادي brodé كي داير بالدور. الله يبارك، شابه بزاف. الاول الله يبارك فيك. الحمد لله، شكرا لله. Motif زاوج ما شاء الله. الله يبارك. بلاش ثم طلعوا لنا غير live وحنا علينا نقلشو. الفيغ وحدها. اكدوا لي على الكرافاطه تاع هنا كاين مخدوم. هاي باينة؟ الله يبين. يضرب في الموف. كاين بيجامات اختي، تفضلي مرحبا بك. الله يبارك. ال noir ما شاء الله، كلشي شباب ومعامله، الله يبارك. ارواحي مرحبا بك اختي. ال motif الثالث ياسين، les couleurs غير الشابين اللي راك تحط فيهم ما شاء الله والله. كاع les couleurs شابين. الله يبارك. و les couleurs كاع قلاش تاني. يومين جديد ان شاء الله. فيها des couleurs روعه. قولوا لنا تاعها هذا ما هو. هاكا نوري trois motifs. واه. Quatrième motif. الله يبارك. روعه. الله يسلمك دنيا، مرحبا بك اختي. كاين التوصيل اختي، كاين التوصيل عندنا 58 ولاية. مرحبا بكم. مرحبا بالجميع. يا درا الموف كي دايرة. روعه. جاتك silencieux. راهم عاجبينها les couleurs، انا نعرفها. عجبها les couleurs، فيها les couleurs بزاف، فيها ال marron تاعها، فيها ال bleu nuit، فيها الموف. هادو اللي وليتهم ال prix تاعهم كاع دايرين 200 mille. مرحبا بالجميع. ارسلي لنا في ال numéro تاع الواتساب اختي ونديروا لك la commande تاعك. مرحبا بك. La ceinture تاعها هذا تاع اللي دخل البارح وكمل وعاود وفر. هاو فيه les couleurs هذا ما grenat تاعه، فيه ال noir تاعه. راه ما بقالش هذاك المكان، هذا حبه ولا كاينه في ال gris، كاينه حبه في ال gris noir فيه رسمات، فيه لبسه ما شاء الله، فيه لبسه ما شاء الله. هذا حطيته البارح الحمد لله خرج. تحية الشيره تاع بوتيك تاع سلامان، ربي يحفظهم، نعمه التربية ما شاء الله عليهم. الله يبارك اختي، مرحبا بك. Les quatre couleurs تاعها متوفرة. Gris شابه. اللي تاعها داير 230 هكا شيره. واه. بسم الله بسم الله جديد. كاين بدعيات اختي، مرحبا. كاين الخفيف الثقال كيما تبغي. هذه الماركة روعه. لبستها شابه هذيك. ديري قناتي تلبس باش تبان بها بحزامها وال tissu تاع القطيفه تاعها يردح بلا ما نهضروا عليه. هاي les commentaires الشابين راهم يطلعوا، الله يبارك. كاين اختي بدعية تاع الصيف بصح ماشي بزاف، هي حبات. مرحبا بك. يامات وحوريه قلاش ان شاء الله. قلاش تاع حورية وحده هاد الخطرة. عبارة فيها دروك. راهي ما شاء الله هاد الخطرة، الله يبارك. ياسين عاود لهم غير numéro راهم يسقسوا عليه. 07 61 24 24 16. ياسين وحده قالت لك نحلو حانوت في غليزان. ان شاء الله على هلا. مرحبا بك اختي. هذه فيها اللبسه روعه. ها فيها اللبسه روعه. الله يبارك. خصك من الحزام. الله يبارك. ما شاء الله. ها هو الباغ تاعها، فيها ال grenat، فيها bleu nuit، فيها ال gris. فيها الباغ هذا هكا، فيها les couleurs حلوة. سينيوريتا فيفي عرفتك اختي، عرفتك. بيجاما. اوه الله يبارك، القلاش كي شباب هاد الخطرة. هيا باربي هي. قطيفه، الحاجة الشابه، فيها ال marron، فيها cassis، فيها موطاد، فيها ال bleu nuit، فيها ال vert، marron foncé، ال beige، هذاك marron beige foncé، فيها plusieurs couleurs. ال prix تاعها vraiment vraiment vraiment. علاش؟ شحال غادي نديرها لهم؟ تحمسنا. بصح. والله. هاي. غادي نديرها 80. والله يبارك، وخري لي وحده، وخري لي. 80 يا نو ندير 90، بصح معليش 80 اللي خواتات. علاش؟ بيجاما تاع 70، كاين motif هذاك الاول هكا، motif زاوج. نديرو توصيل اختي. هذا كيما ندير حطيته هكا تاع فلامينغو، هكا ال marron، jaune، ال rose، فيها ال couleurs روعة، noir هكا، ال rouge، noir هكا، flamingo toujours. كاع les couleurs راهم كاينين، مرحبا بكم. ال prix 70. ال jaune. هذه تاع باربي. كورو بي le pull تاع لوف، فيه ال blanc تاعه، فيه ال vert وفيه ال mauve. les couleurs هادو تاني، فيه ال gris تبدل، الكري بالكري، الكري بالموف. كري بالغوج وحده. gris بال rouge. فيه les motifs هذا تاع اللوف، فيه motif هذا ثاني، فيه les couleurs يتبدلو. والله يبارك، ما شاء الله، السلعة راهي كاينه بقوه. والله العظيم كو يقلشونا في ال partage و les commentaires شابين، والله لا قلشتهم بهاد الحاجه. هيا راكم تسمعوا فيه، راهم 152. ايوا قبلوها لي 200، والله لا غادي نقلشكم في حاجه. هيا vas-y. عاود كاع les couleurs، rouge brique وال noir. ما شاء الله. motif هذا تاع à fleurs ثاني جديد، فيه ال rose، فيه ال vert، ال vert تاع بزاف، la couleur تاع ال vert كي داير، فيه les couleurs vraiment حلو هكا في ال marron. هيا قول لهم شحال راهم؟ 162. هيا قبلوا عليه شو 200، والله غادي نقلشكم في حاجه. غادي ندير لكم حاجة cadeau cadeau. هيا vas-y، حنا نبغوا les cadeaux. عاودي والله لا كاين 300 حبه. هيا. هيا الله يبارك شابين. فيه les couleurs top. راهي كاينه السلعة بقوة خواتاتي، ارواحوا مرحبا بكم. هذا ماشي غادي نبيعوكم، غادي نديرو لكم نتوما cadeau. وهذا vraiment جاي جديدو، لبس يلبس. هيا شحال راه؟ 180. هيا zéro. هيا زيدوا، ما باقيش بزاف. هيا الله يبارك. هيا هيا 01. الله يبارك شابين. يا يما السلعة. السلعة القلاش، les couleurs، كلشي الله يبارك. قفلوا هنا دوز. كشابه هادي. هم 200 ياسين، هم 200. هم 200. واه زيدوا. 204. ها هو les couleurs فيه. ها هو كاع. ها هو دي 300 حبه. انا قال لك بصحتكم. شفتوها بالصحة والراحة. قفلتوها انا 200. شحال غادي نديرو لهم؟ هذا ال prix تاعها يدير 30. غادي نديرو لهم 20. اوه الله يبارك. ايوا 01 ها هو 20. وراهي كاينه السلعة. 01 ها هو كولون 20. هيا هادي jamais صرات. هادي حطيتي البارح، حطيت بيجاما هكا. واه البارح حطينا بيجاما، اليوم بدعية. هاواتي مرحبا بكم. ها bleu résistance. فيها لبسه ما شاء الله. هذه كاينه البيجاما تاعها وكاينه بدعية تاعها. لا هذه موديل زوج. غدوه يكونوا disponibles في الحانوت تاع البلاد اختي. كل اللي نحطهم لهم غدوه ان شاء الله تسيبوها صباح تم. ال prix 150,000. مرحبا بالجميع. هذه بلاستيك في الظهر، ها هو تجي فيها لاستيك في الظهر، هذه ماشي normal. هذه شابه بزاف في اللبسه. ها هو bleu roi تاعها، هذا bleu marine. ها هو bleu roi. هذه بلاستيك. هذه يجيبوها يبيعوها لكم 200 220. انا غادي نقلش خواتاتي. وعليكم السلام ام يحيى. يبيعوها لكم 200 220. غادي نديرها لهم 180 180. هاي اليوم جاكوار يهضر اصلا كنا لا غادي جاكوار. اوه جاكوار يهضر. tissu vraiment vraiment كروش وحنين. الله يبارك بزاف. تجي اختي ما يعجبهاش والله لا تتهلك gratuit. فيها les couleurs حلوة، قطيفة تاعها sucre glace ماشي سكر. ما شاء الله. فيها les couleurs top. هاد la couleur سيليما شابه بزاف. les couleurs تاعها كاع top كاع. الله يبارك. الجاكوار نجس مبازين عليك. les couleurs vraiment top. يا درا قداش violet. يا يما لا saumon يا درا. هادي تاع l'importation يا ماشي local. ال prix 210,000. ميرسي ام يحيى ربي يحفظك. كاين موديل هكذا يا درا بدعية كي دايرة les strass في اليدين وفي الشبك. اوه هادي ما شاء الله ياسين كاع بدعياتك ما شاء الله، ما نصيبوش انا نختارو. الله يبارك. عاود لهم غير l'adresse ياسين. toujours متواجدين في مصغالين في سلامان حدا la pharmacie بريكي حدا la poste جديد. و deuxième magasin تاعنا ثاني تاع العباءة حدا المحل الاول. و troisième magasin تاعنا en plein centre-ville. عندنا ثلاث محلات ما شاء الله. موفرين خواتاتنا في البلاد اللي ما يطيقوش يهودوا وفي سلامان اللي ما يطيقوش يطلعوا. قولي لي سينيوريتا نقول لاختي bleu roi تاعها ارسلي لي ونقلع لك. الاخرى روج وهذه grenat. شحال راهم ليبي؟ راهم 186. عاودوا هودوا. واه انا بغيت نقلشهم زعما في السوم. شفتوكم تسمعوا فيه عاودوا طلعوا. prix 148. ياسين مبازين على حانوت في غليزان. قالوا لك حللنا حانوت في غليزان. ان شاء الله والله العظيم يكتب الله بالتوفيق على الله نجي ان شاء الله. يدبروا لي بلاصة مليحة. هذيك يا يا تبان ما شاء الله. هذه فيها حله من تحت ب les strass. يوميا جديد يوميا نقلاش ما نحبسوش ان شاء الله بربي ما راناش حابسين. وغدوه ثاني واختي انا حاليا مرحبا بك. الحريقه الاخرى grenat rouge وهذه grenat les couleurs top top. هيا زي روحكم في ال partage commentو شابين. prix 150,000 150,000. مرحبا بالجميع. يوميا جديد يوميا نقلاش الى كتب الرحمن. تحية لكم السلام عليكم.